والله ثم والله اقراص رائعه جدا، وهقول لك 3 وصفات اقوى من بعض لعلاج الكحه، والنتيجه تحفه. ويا رب الايد اللي هتدخل تحط لايك وتصلي على النبي علشان يكونوا سبب في شفاء مرضى ارزقهم فرحه وشفاء يسجدوا له باكيين من شده الفرح. يلا بينا. السلام عليكم، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسلامة يا رب. النهاردة هنتكلم معاكم على وصفة تحفة جدا، جميلة جدا لعلاج الكحة ونزلات البرد. يعني عندك كحة مزمنة هتشوفي نتيجة هايلة جدا جدا مع الوصفة بتاعتنا النهاردة. وصفتنا سهلة جدا وبسيطة ونتيجتها روعة. لكن قبل ما اقول لكم الوصفة ما ننساش ندخل نحمل تطبيق ربح الآخرة. تطبيق ربح الآخرة في سبحة إلكترونية، أذكار الصباح والمساء وحسن المسلم. وربنا يجعله في ميزان حسناتنا جميعا يا رب، ويظلنا يوم لا ظل إلا ظله. طبعا وصفتنا النهاردة من الوصفات الرائعة اللي بتجيب نتيجة فعالة جدا في علاج السعال والكحة ونزلات البرد. ولو انت الكحة عندك مزمنة هتشربي منها هتشوفي نتيجة حلوة جدا. بتدفي الجسم جدا، بتدفي الصدر جدا، بتساعد بشكل كبير وكمان ممكن تاكليها طعمها حلو قوي يعني ورائعة. هقولك كمان على حبوب تاخدي منها حباية، نتيجتها برضو جميلة جدا جدا لعلاج الكحة ونزلات البرد وتقوية المناعة. زي ما احنا شايفين هنتكلم الأول على وصفتنا، وبعد كده بالتوالي هنتكلم طبعا على الحبوب بتاعتنا دي الرائعة دي. أول شيء طبعا في الوصفة بتاعتنا بتجيبي نص كيلو من العدس الأصفر وبتغسليه كويس جدا. بتحطي عليه نص كيلو من الجزر بتقطعيه وتحطيه عليه، حبة واحدة من الطماطم، بنحط كمان عليه حبة واحدة من البصل، كمان بنحط عليه ملح وفلفل اسود، وكمان معلقة كبيرة من الكمون، وبنحط ورق لوري وورق جوافة ضروري جدا. هتسيبيهم لحد ما يغلوا كويس جدا مع بعض. بنبدأ نصفيهم تمام في الخلاط، نضربهم في الخلاط، بنشيل الورق الجوافة والورق اللوري، وبعد كده بنبدأ نضربهم في الخلاط بالشكل ده. طبعا بكون جايبة بصل محمراه في الزيت، زيت خفيف، ممكن نستخدم زيت زيتون او زيت ذرة. وبعد كده ببدأ احطه عليه، وبجيب الكوب بتاعي بعصر عليه ليمون، وبحط عليه حوالي معلقة من الثوم المفروم الني. بتشربيه بيدفي الصدر جدا جدا، نتيجته حلوة جدا ورائعة وهتشوفي منه نتيجة هايلة. طبعا عايزه اقول لك حاجه مهمه جدا، اي حد عنده حساسيه من مكونات اي وصفه اكيد ما ينفعش يستخدمها. وصفتنا التانية ومن الوصفات المهمه قوي، بس يا رب ترزق الايد اللي هتدخل تصلي على حبيبك النبي في التعليقات فرحه يسجد لها باكان. ويا ريت كلنا نحط لايك عشان الفيديو يوصل لناس كتير، لعل ربنا يجعلك سبب في شفاء مريض. طبعا الوصفة دي ممكن تاخدي منها كوب يوميا خلال 3 أيام. الكحة عندك بتروح خالص بجد حقيقي، النتيجة بتبقى جميلة وبيدفي الصدر جدا. ولو في احتقان في الزور اعصري ليمون زي ما قلتلك، بتضيع خالص الاحتقان، والنتيجة بتبقى رائعة، مفيهاش أي أضرار خالص ولا فيها أي أعراض جانبية لأي شيء. طبعا زي ما قلتلك ممكن تاخدي منها واي حد صغير عادي جدا، دي اكله متكامله كلها فيتامين سي ونتيجتها روعه. الحبوب التانية او الاقراص التانية اللي هنتكلم عنها ازاي تعملي الاقراص دي. الاقراص دي بقى تحفه، حاجه كده ايه يعني بجد، بتجيب من الاخر، بس مش اي حد يستحملها. فلو حد صغير او حد معدته حساسه اكيد مش هينفع خالص انه يستخدمها، لانها مش هتكون مناسبه ليه، لانها قويه شويه. الأقراص دي هي عبارة عن ايه وبتتعمل ازاي؟ طبعا دي عبارة عن فصوص توم مصححة، بحطها في زيت الزيتون، ومعاها شرايح من الليمون وشرايح من الزنجبيل، وبسيبهم ممكن في التلاجة كده لمدة حوالي 10 أيام. احنا في جو برد ممكن تسيبيه بره مفيش مشكلة. بعد كده بتصفيه وبتاخدي منه واحدة يوميا. النتيجة بتبقى حلوة جدا جدا لعلاج الكحة وعلاج طبعا بتاخديه على ريق الصبح لو معدتك مش حساسة. اي حد معدته حساسة طبعا يبتعد عن الثوم قلبا وقالبا ما ينفعش ياخده خالص. النتيجة بتاعته حلوة جدا، جميلة وسريعة، وكمان بتحسي بالفرق من اول يومين 3.
وفي وصفة تالتة من الوصفات المذهلة، بجد حقيقي مذهلة. كان في صديقة ليا عرفتني عليها وفعلا جربتها، بس يمتنع استخدامها أصحاب مرضى أو ناس مرضى السكري، تمام، أو السكر ممنوع يستخدموها. بس من الوصفات المذهلة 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 فعلا. الوصفة التالتة بتاعتنا جايز مش هحضرها قدامكم، ولكنها وصفة تحفة جدا. اول حاجة بتجيبي ليمونة ومعلقة عسل اسود، وليمونة تانية ومعلقة عسل ابيض، بتخلطيهم مع بعض كويس جدا، وبتبدأي بعد كده ان انتي تاخدي كل نص ساعة معلقة من هنا ومعلقة من هنا. حقيقي بجد فرقت كتير قوي قوي قوي. وهقولك على دهان كمان بيسخن الصدر عشان لو عندك التهابات، ونتيجته بتبقى حلوة جدا. زمان طبعا عايزة اقولك وصفة العسل الاسود والعسل الابيض دي بجد يعني حاجة وهم كده، يعني هتستخدميها ممكن الكحة تروح معاكي في نفس اليوم. حقيقي من اول استخدام بجد روعة. يا ربنا يجازيها كل خير. طيب هتكلم معاكم دلوقتي على ايه؟ هتكلم معاكم دلوقتي على الدهان. ممكن تدهني حاجة مش ريحتها نفاذة. كانوا زمان بيحطوا يجيبوا الجورنال او الجريدة بتاعتنا، ورق الجرايد، ويحطوا عليه سبرتو، ويحطوا اللي هو السبرتو الاحمر اللي بيتحط في السبرتية، مش اللي هو الكحول الاحمر، تمام، مش الابيض. بس ريحته بتبقى صعبة جدا واحيانا بتهيج الصدر اكتر. لو انت عندك كحول ابيض عادي، رشي كام رشة كده وانت حاطة على مناخير الكمامة. الكحول الابيض مفيش فيه مشكلة خالص، ده مطهر جروح ويستخدم عادي جدا، الناس تستخدمه عادي، مش حاجة بقى وقود وكده. رشي بيه، حطي كمامة ورشي على صدرك كده، او مسحي بدل الرشة عشان الرشة ما هيجيلكيش الكحة او يطلع على مناخيرك. النتيجة برضو بتبقى جميلة جدا جدا، بيساعد بشكل كبير على التخلص من مشاكل التهاب العظم، وبيسخن الجزء ده جدا. تلبسي بقى هدومك عادي بعدها، او بس مش عايزه اقولك حطي برفن، البرفن اصلا بتبقى فيه ريحه فما ينفعش، عشان الناس اللي عندها كحه غالبا بيكون عندها حساسيه صدر، فاحنا مش عايزين ايه بدل ما نكحلها نعميها ونعمل حاجه تخرب حاجه تانية خالص. فبتبداي تستخدميه، النتيجه بتبقى حلوه جدا جدا، بيسخن الصدر جدا وبيخليكي تنامي متدفيه كده وصدرك متدفي، والكحه بتبقى معاكي اقل بكتير. وهو حاجه امنه لتطهير الجروح لكل الاعمار، مفيش فيه اي مشكله خالص، الا اللي عنده برضو حساسيه منه. ان شاء الله تستفيدوا من الوصفه وان شاء الله تعجبكم. ما ننساش يا جماعه نحط لايك للفيديو، واللي مش مشتركين يشتركوا معانا، واللي مش مفعل الجرس يفعل الجرس، وان شاء الله تجدوا لدينا كل ما هو جديد ومفيد. ما ننساش ننزل نحمل تطبيق ربح الاخره، سيبولكم في اول تعليق مثبت. ربنا يجعله في ميزان حسناتنا جميعا يا رب، ويظلنا يوم لا ظل الا ظله. ربنا يا رب يرزقكم خير الدنيا والاخره، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.